السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. les fans de la chaîne YouTube Economica، مرحبا بكم في فيديو جديدة اللي غادي نكمل فيها لابليكاسيون اللي بدينا قبل في لي فيديو اللي فاتوا. دونك بقات لينا لا ديرنيير ميثود ديفالياسيون دي ستوك، غادي نكملوها اليوم بنفس لابليكاسيون اللي هضرنا عليه في لي فيديو، يعني اللي طبقنا عليه لي كنوب ابخي شاك اونتري و لي كنوب يونيك او منزيل و الفيفو. دونك بقات لينا لا ديرنيير ميثود اللي هي اللي فو لاست ان فيرست اوت. ولكن قبل ما نبداو واحد الملاحظة، هو ان في لي فيديو اللي فاتوا رغم انهم كاينين المشاهدات ما كاينينش لي زابوني. Donc, merci d'abonner la chaîne pour qu'on ira vers le mieux, Inch'Allah. Donc, voilà, c'est la même application qu'on va appliquer la dernière méthode d'évaluation des stocks, l'IFO bien sûr. Donc, toujours dans l'exemple de la cimenterie, toujours on a un stock initial de 10 طن 5000 درهم. Voilà, il y a toujours dans le mois de février, il y a des mouvements, des achats, des sorties, etc. etc. Donc, on va voir le tableau de calcul, bien la manière d'évaluation avec la méthode LIFO. Voilà la réponse de l'application en suivant la méthode last in first out. كما كتشوفوا هنا dans le 1er février, il y a toujours un stock initial de 10 tonnes avec le prix de 5000 dirhams. l'entrée نهار 4 غادي نسجلوها في لاكاز دي زونطري. لونطري ديال 10 طن في الثمن ديالها 4950 باردون. دونك غادي نمشيو للستوك ديالنا، غادي نرتبوه كما العادة ديال الفيفو. يعني لا ميثود فيفو والليفو عندهم نفس لا ميثود، غير هو الفرق فين كاين في لا ميثود ديفالياسيون دي سورتي. يعني ملي تنبغيو نخرجو شي حاجة ولا تنبغيو نبيعو شي حاجة، الاختلاف كاين في الطريقة اللي كنديرو ليها ليفالياسيون. فوالا دونك غادي نمشيو لاكاز دي ستوك ديالنا، غادي نحطو 10000 في الثمن ديال 5000 درهم اللي هو عندنا اصلا في ستوك انيسيال. غادي نزيدو عليها لونطري اللي يلاه دخلت في 8 طن في الثمن ديالها بيان سور. دونك غادي نمشيو لو جور دو 8 فيفريي، عندنا واحد لونطري لا سورتي باردون ديال 9 طن. 9 طن يعني غادي نخرجو غادي نطبقو غادي غير من السمية، غادي يبان لينا شنو غادي نديرو لاست ان فيرست اوت. يعني هذاك اللي دخل الاخراني هو اللي تيخرج الاول، على عكس الفيفو اللي دخل الاول هو اللي تيخرج الاول. دونك لو ديرنيي اونطري سي لو بروميي كي صار. دونك غادي نمشيو لهداك لا ديرنيير اونطري غادي نخرجوها، يعني غادي نخرجو هاديك 8 طن اللي يلاه دخلت مع 4 الثمن ديالها اللي هو 4950 درهم. عاد داكشي اللي بقى غادي ناخدوه من ستوك انيسيال اللي هو خاصنا 1 طن في الثمن ديال 5000 اللي هو مسجلة، اللي هو لا فالور ديال ستوك انيسيال بيان سور. دونك كانت عندنا 18 طن في الستوك ديالنا، خرجنا 9 طن وغادي تبقى لنا 9 طن بيان سور في الثمن ديال 5000 درهم، لحقاش هذيك الساعة بقات من
من هذاك لو ستوك الانيسيال اللي هو 10 طن، خرجنا منها 1 طن، غادي يبقى لنا 9 طن. غادي نمشيو لنهار 12 فيفري، عندنا اون اوتر سورتي دو طن. دونك هاد لا سورتي غادي نخرجوها من الستوك اللي هنا بيسو اللي هو من هاديك 9 طن اللي عندنا. دونك في الثمن ديالها اللي هو 5000 بيان سور. دونك 2 فوا 5000 اللي هو 10000 درهم. دونك عندنا 9 طن في الستوك، خرجنا منها جوج، غادي يبقى لنا في الستوك ديالنا 7 طن افيك لو بري نتاعو 5000 درهم توجور بيان سور. دونك غادي نمشيو لو جور دو 15 فيفري، عندنا لونطري ديال 8 طن افيك ان بري unitaire دو 5100 درهم. غادي نمشيو للستوك ديالنا، غادي نردو فيه الستوك انيسيال ديالنا وغادي نزيدو عليه لي زونطري ديالنا. دونك عندنا في الستوك انيسيال اللي بقات عندنا هي 7 طن بالثمن ديال 5000. غادي نزيدو ندخلو ليها 8 طن بيان سور اللي يلاه دخلت في الثمن ديالها بوحدها بيان سور 5100 درهم. غادي نمشيو لنهار 9 فيفري، عندنا اون اوتر اونطري ديال 10 طن افيك ان بري دو 5200 درهم. توجور غادي نمشيو لاكاز دي ستوك ديالنا، غادي نرتبوهم. عندنا 7 طن، غادي نزيدو عليها 8 طن، عاد الاخر غادي نحطو 10 طن اللي يلاه دخلت نهار الوفاء. دونك في حالات كانت عندنا لي زونطري كنمشيو للستوك غير كنرتبو، يعني اللي دخل الاولاني اللي دخل الثاني الثالث، المهم بالترتيب. غادي نمشيو لو جور دو 25 فيفري، عندنا اون سورتي دو 17 طن بيان سور. غادي نطبقو لا ميثود لي فو، يعني هذوك لي زونطري اللي يلاه دخلوا غادي نبداو منهم، غادي نخرجو منهم بيان سور. دونك 10 طن في الثمن ديال 5200 درهم، يعني اللي دخلت هي الاخرى. ثم داكشي اللي بقات لينا 7 طن غادي ناخدوها من 8 طن اللي دخلت نهار 15 بالثمن ديال 5100 درهم بيان سور. كما كتشوفوا هنا في لاكاز ديال لي سورتي 5000 7 طن افيك 5100 درهم بيان سور كتعطينا 35700 درهم. دونك غادي نمشيو بيان سور للستوك ديالنا. بقى لينا واحد في هذيك 8 طن، خرجنا منها 7، غتبقى واحد في الثمن ديال 5100 درهم. ثم هذيك السبعة اللي كانت عندنا ب5000 درهم غادي تبقى كما هي، موصلناهاش. غادي نمشيو لنهار 28 فيفري، عندنا نوتخ سورتي ديال 7 طن. دونك كما العادة، يعني افيك لا ميثود لي فو، اللي دخل الاخراني هو اللي تيخرج الاول. دونك كانت عندنا واحد ان طن بك 5100 درهم، كنسبقوها كنخرجوها هي الاولى. ثم داكشي اللي بقى كنمشيو للستوك ديالنا كنهزو منها بيان سور. دونك عندنا ان طن ب 5100 درهم. ثم داكشي اللي بقى 6 طن غادي ناخدوها من 7 اللي بالبخي ديال 5000 درهم بيان سور. دونك كتساوي 7 طن هي اللي خرجنا. دونك في الستوك ديالنا مرة أخرى غادي يبقى لينا 1 طن افيك لو بري دو 5000 درهم اللي بقات لينا من 7 طن اللي كانت في الستوك انيسيال. دونك غادي نمشيو لنهار 30 فيفري، عندنا اون بري دو 4 طن افيك ان بري دو 5150 درهم.
غادي نمشيو للستوك ديالنا غادي نرتبوه بيان سور. بقات عندنا اون طون افيك لو بري دو 5000. غادي نزيدو ندخلو لونطري ديالنا اللي دخلت النهار 30 اللي هي 4 طون افيك لو بري دو 5150 درهم. دونك الستوك ديالنا عندنا يعني الستوك فينال ديالنا بقات عندنا بيان سور 5 طون، ولكن هذيك لو بري ديالها عندنا 1 طون ب5000 درهم و4 طون اخرى ب5150 درهم. كما كتشوفوا هنا يعني نفس لا ميثود ديال الفيفو، الفرق في لا مانيير دي فالياسيون دي سورتي بيان سور. دونك لا بروشين فوا غادي ندخل في لو تريتمون دي شارج بيان سور، غادي نسمعو l'innovation de la comptabilité analytique, les charges directes, les charges indirectes, etc. Donc باش ما نطولش عليكم ما تنساوش تابوناو لاشين باش نمشيو للقدام ان شاء الله. ميرسي بوكو، à la prochaine ان شاء الله.